كيراتين فاسدة périmée. واش راح يصرى في الفنانين والفنانات، surtout اللي داروا فيها confiance، خلات عليهم. Caméra cachée. Le premier numéro ديالنا من caméra cachée، le coiffeur ديالنا الزبير راح يطيح فنانتنا الكبيرة فريدة كريم. شكون اللي ما يعرفش خالتي بوعلام؟ ندير لك بوتوكس جديد. هاكي تشوفي شعري، شوفي. Oui. ها واش رايك؟ يا شباب. ندير لك بوتوكس يريح شعرك، ومن بعد après تقدري ديري les mèches، en même temps يشبع فيتامين، فهمتي؟ Après parce que هكذا impossible تقدري ديري les mèches، parce que راهو ناشف، surtout chaque fois يعاودوا لك le coup de peigne هذاك كي تكوني en tournage يعاودوا لك à sec. بزاف من راسي. C'est pas facile. كل عليك الزبير. ديري هذوك les lunettes. علاه؟ Parce que on sait jamais يطيح لك على عينك. يا يما surtout العينين، هذاك هو. Déjà وليت ما نشوفش الريح وزيد نتوخط في عويناتي ديال النظام. إيه، ما تشوف والو الزوب. ايه. زبير. اه. ماني نشوف والو. On sait jamais. إيه، ما نزيد نغلقهم، ما نخبيش عليك، انا خوافه. انت غلقيش، غلقتي عينك. Bien sûr نغلق عليا، خاف كاش ما ديري. لا لا لا، تخاف. ايه، علاش قلت لك ديري les lunettes هذوما؟ Parce que هاد les lunettes يبروتيجيو لك عينك. مليح هاد البوتوك زعما. ايه، سياو كاين، سياو واحد deux personnes سيتا على cheveux naturels، فهمت؟ قالوا لي هو تسمى spécial. على بالي زوبي، surtout نتايا تجيب لك حاجة مليحة. ايه، هاكي ما نقدر. Ça se voit يا خالتي بوعلام، ديري بزاف confiance في الزبير. انا علاش راني نجي لهنا؟ ما شفت شعري بدا يبرا. اه oui. آه. Parce que Oui. بزاف ولا abîmé بزاف، راح فيها كامل. ماشي بزاف، غير شوية برك، بعدا راح فيها، ما تزيدش تخلع علي انت تاني. Non، ماشي question هكذاك. إيه، d'accord. Surtout كي يكونوا chaque fois تعاودي les mèches، les mèches، les mèches. ايه، نحب الشيب، لا غير نحب الشيب. تحبي الشيب. نحب شعري بيض. C'est bon، تقدري تنحيهم. نحي. تقدري تنحيهم، on sait jamais. ما يقدرش على عينيا. Non non، c'est bon. قول والله. خلاص، خلاص. نحي محل. حل حل. يا خالتي بوعلام، واش نقول لك؟ بوتوكس جديد رايح يرجع شعرك يهبل، new look، ما عندي ما نقول لك. L'odeur تاعو بنينه ماشي. هذا البوتوكس هذا. ان شاء الله يا ومنين برك. جابوه حقا؟ قول لي، مع راهم يديروا. من la Chine. أيوا. هذا جبته من la Chine. هذاك هو توخر، انا صح شيلو يعني في المولوديه بصح. Non، non، parce que صح نخدموا بالفيران والجلود، وقال لك تعرف كل حاجة بالفيران والطوبات. الكفار. لا لا، parce que جابوا لي un échantillon. Non non non، فهمت حاجة، جابوا لي un échantillon باش نابليكيه، باش نسييه، باش ناخذ une commande la prochaine. دير la commande. كي نشوف le produit يساعد ال client تاعي، نجيب نعاود نجيب une commande ونبدا نخدم. وهذا الانسان اللي جابوه لك تعرفوا بابا؟ Bien sûr. يا صاحبي. يا درا كيفاش راح تكون ال résultat تاع البوتوكس يا الزبير؟ علاه كيف ما وليتش؟ Bien sûr. زبير، زبير راه يطيح، زبير، لا لا، زبير راه يطيح، زبير استنى استنى، ما زبير، لا لا، زبير شنو هذا؟ زبير جيب لنا، جيب لنا زبير الماء. لا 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 لا. قادي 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 قادي. لا لا لا، خلاص. قادي، قادي. تفضل، هذاك هو كيف حقيت زوجي ندبولك الخطوب. زبير. هبطي هبطي. جيب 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 جيب، ماشي انت اللي جيب عليا، واش راك داير فيا؟ شفت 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 شفت. غمضي عينك، غمضي شفت. عينك. شفت، ما نغمضش عيني، خليني هكا. غمضي عينك، غمضي. آه، فلطست على بالك زبير، حرام عليك. شوف. استنى استنى استنى. يطيح. لا لا زبير، والله حرام عليك، انا ما عندي والو، ما عندي والو زبير، زبير، شو راني استنى، استنى. لا لا زبير، لا لا، انا وراس يماك، استنى استنى، نشري لي زبير. لا لا لا، la cliente هي تحت تشوفك شنو داير. لا، خليها تشوفني. قادي. بيك عمرك. هكا. Non، ما خرجش عليك البوتوكس يا خالتي بوعلام. ارمي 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 ارمي. جيبي لي الماء. شوف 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 شعري، شوف شعري. وش هذا؟ انا شفته. لا لا، خلاص زبير، خلاص زبير، نروح نروح نروح. استنى استنى استنى، كيف مرمت روحي، مرمت كلش. كان ناخذها وخاتمي طاح، كلش طاح، ما كان متمسخر تاعك. بصح بالك problème من عندي. ما عنديش problème، ما عنديش problème زبير، c'est pas vrai. انت كيفاش يعطولك un produit تسيي فيا ولا وشنو هذا الزبير؟ زعما داني درت فيك ثقه. اسمح لي اسمح لي، انا هبطت لتحت، انا ما عندي ما قعدني. جيب جيب خاتمي، جيب خبزان هذا، والله غير خير، والله ما تستاهل. لا لا، ما تحلمش. تحت عندك. بك شوي يشوفوا شو قعد يقعد. ما نقعدش زبير، خلاص هذاك هو، نخرج بال perruque. يقعد هنايا، يقعد قطع. ما تقطعنيش، ما تقطعنيش. كي شربتو ça y est، c'est bon. حرام عليك يا الزبير، طيحت لها كاع شعرها مسكينه، والله ما حق عليك. ويا خالتي بوعلام غير قولي bye bye le tournage. قطعوا لكم garçon. هذاك هو، مبروك عليا، هذاك هو، مبروك. ما نقطعوش، ما نحبوش شعري، تقطعوليش. كثر خيرك، merci merci زبير، c'est très gentil. الله. صعبة كي غسلتي ال produit راح خسارة. Produit راح خساره، ماشي شعري. جيب شوف الخاتم، زيد عمر روحك بالخواتم. شوف راني نترعد، راني نترعد. بصح c'est bon، تقدري ديري. ما عندي ما ندير، واش ندير؟ الجال. ايه، كيف من بعد الجال؟ وتكملي les tournages تاعك. والله غير عندك الحق يا حنوني، حتى بعض الخموس كان شعرك هو يسبسب بيش. انا ما نحبش نخلط في شعري. جوبي ما يزيدش يطيح. L'essentiel ما تتقلقيش. ماشي ما نتقلق جوبي، والله غير نترعد، والله غير ما كان توسخ. شنو قلت لك اليوم، راحت ولا ما راحتش؟ راح نبارك صح، ما تزيد دير حتى الوحده جوبي، راه بزاف. Non، parce que انا جا عبالك انا من قبل قلت لك سيتو، انا ما سيتو حتى الواحد. ما سبقت فيا انايا ها. قلت فريدة باش ال tournage تاعها تخرج. نخرج شابه ونخرج يا زبير، شفت هذا وجهه يفتح شويه. L'essentiel باش نقول لك فريدة. ما عندك ما تقول لي، خطيني انا وراسي ماك، خطيني. والله زبير، c'est fini، c'est la dernière fois، ما نخبيش عليك. ما تقدريش ما تجيش لعندي. لا ما نجيش زبير. نقول لك علاش. شوف علاش، شوف وقتني. نقول لك علاش. وعلى اسمعيني مليح. استنى شوف. اسمعيني مليح. Parce que راكي شاركتي في caméra cachée. راح راح، والله الكاميرا مرايا. فريدة كريم حاضره معنا اليوم، نحبوها toujours في رمضان. سبيل وكنت ما عمرك. Tournage. حرام. Oui. لا صح، والله غير خليني نكمل لك. فريدة كريمة حاضره معنا اليوم. إيه؟ نحبوها. واه يا خالتي بوعلام، الزبير ما سكنوش الجنون، سيد لاباس به. وهذه ما كانت غير caméra cachée، ومعنا واحد ما يسأل. وراي الكاميرا، وراي الكاميرا. هاي الشمس. الكاميرا. الرحمن الرحيم. اعطينا كلمة في رمضان. ما كاين والو. اعطينا كلمة.